ركز بقى معايا في المكنه دي عشان اللي حصل في المكنه دي مش طبيعي. ركز بقى هنا كده عشان هتشوف المكنه دي وحش كده في اخر الفيديو. زي ما انتم شايفين المكنه دي كانت معمول فيها فينش قبل كده، بس للاسف ما كانش فيها روح. فهنبدا احنا دلوقتي نشيل اللي عليها كله وننضف اللي عليها كله ونرجع المكنه لاصلها تاني عشان نحط البصمه واللمسه بتاعتنا. زي ما انتم شايفين كده ابتدينا بالتانك، بدانا ننضف كل الفواميل اللي فيه. علبتين الجنب نفس الكلام، بدانا نشيل كل اللي فيهم. وطالما احنا شلنا القديم اعرفوا ان احنا هنطلع عظمه هتشوفوها في اخر الفيديو. ابتدينا بقى نشيل كل اللزق اللي عليها الاسود المط اللي كانت متفيمه بيه قبل كده، من اول الجنبين، التانك، الرفرف، الديل اللي ورا، كل تفييم على المكنه كان معمول قبل كده هنبدا نشيله وننضفه عشان هنبدا نحط حاجه جديده هتخلي شكل المكنه يفرق معانا 180 درجه. المكنه دي حلاوه اليكانتو، ولو ركزتوا في المكنه دي هي ما شاء الله راكب فيها طقم جنود سلك، بس المكنه كان لونها مطفي، فاحنا هنحول المكنه دي من مطفي لوحش زي ما هتشوفوا دلوقتي. وعشان تطلع وحش فعلا لازم نشيل كل اللي عليها، ما نخليش فيها اي حاجه من القديم خالص عشان نبدا نخش بالشغل الجديد والبصمه الجديده اللي هتحول معانا شكل المكنه. ولو ركزت بقى معايا بعد ما شلنا الفاميه هتلاقي المكنه بترجع لاصلها تاني، ودي ميزه لما تبقى انت مفايم. وهنا بقى هناخد طقم الصاج عشان نعمل فيه البصمه ونودي المكنه تتقفل كهرباء. وطبعا بقى هنا احنا حولنا المكنه زي ما انت ما شايف كده، المكنه كلها اتفيمت اسود شفاف. طبعا اخترنا الاسود الشفاف عشان يهدي شكل الشرايط بتاعه المكنه شويه، وكمان المكنه يكون فيها لمعه، وكمان تاكل مع شغل الكهرباء اللي انت شايفه قدامك ده. طبعا المكنه بسم الله ما شاء الله بعد ما خلصت اتحولت معاك 180 درجه. ما تفتكرش ان المكنه كده خلصت، لسه في مفاجآت تانية هتشوفها دلوقتي. هنا بقى بعد ما خلصنا المكنه كانت لازم تاخد دش كده عشان خاطر تفوق معانا. تعالوا نشوف ايه اللي حصل فيها. كده بقى الطبانه كلها تبدا تاخد الدش اللي هيفوق معانا الوحش ده. زي ما انت ما شايف كده دي اخر مرحله عندنا، وهطلع افرجك على المكنه. وهنا بقى ما شاء الله الوحش اتغير معانا 180 درجه زي ما انتم شايفين كده. تعالوا بقى نتفرج كده مع بعض ونشوف ايه اللي حصل في المكنه دي. المكنه دي كل حاجه اتغيرت بيها. زي ما انتم شايفين هي كانت جايب كرسي ورا، طبعا الكرسي بتاع المكنه بيكون كرسي كبير وضخم وبيخلي شكل المكنه ضخم، فطبعا احنا شلناه وعملنا الكرسي الصغير اللي انت شايفه ده. وهنا بقى الكساحه اللي تحت المضيئه اللي بتخلي شكل المكنه حكايه. زي ما انتم شايفين ده الكرسي اللي ورا اللي انا بكلمكم عليه، شكله خفيف هادي شيك يظهر معاك شكل المكنه، وكمان لو حبيت تربط او تشيل عليه اي حاجه. هنا بقى انا عايزك تتفرج كده على الوحش اللي قدامك ده. طبعا انت لو حابب تعمل مكانتك تقدر تيجي تنورني ونعمل لك مكانتك زي ما انت ما شايف كده. لو هنلاحظ بقى حاجه، شكل العيون اللي في الارض ده ليزر غير الليزر بتاع السهم بتاع الفلاشرات اللي قدام. ليزر العيون ده بيركب ورا مكانتك، بينقل مكانتك في حته تانية خالص، وكمان بتبقى لقطه مميزه ليك وانت ماشي بالمكنه. وهنا بقى دي النتيجه اللي بتوصل لها مكانتك لما بتيجي عندنا. ركز بقى كده واتفرج عليها، وعايزك تقول لي رايك في الكومنتات. زي ما انت ما شايف المكنه واقفه على حماله النص، الشبكتين الشكمان اللي راكبين في الجنب، الليد الاكريليك اللي راكب على المقصين زي ما انت ما شايف كده. طبعا احنا غيرنا لها الكلاكسات وركبنا لها جرس كمان عشان خاطر تفرق في صوت الكلاكس معاك. احنا كل حاجه في المكنه دي حرفيا اهتمينا بيها. طبعا في الاشارات السهم زي ما انت ما شايف كده اللي بتنقل المكنه معاك في حته تانية خالص. لو هنركز هنا بقى حتى الموتور ما سيبناهوش في حاله، ركبنا نيكل كامل للموتور عشان خاطر ينور معانا المكنه زي ما انت ما شايف كده. طبعا العكسين اللايت سيستم الجامدين او اللي بيركبوا عند المساعد دول، الحاجات دي على قد ما هي بسيطه بس بتفرق جدا جدا في شكل مكانتك. وطبعا ما ننساش الكف المضيء اللي بينقل مكانتك في حته تانية خالص. طبعا طالما شلنا الكرسي كان لازم نركب الحمالتين الجانبي اللي انت شايفهم دول، حاجه خفيفه كده وشيك تمشي مع الشغل اللي احنا عاملينه في المكنه وما تبقاش كبيره وضخمه وتضيع هيبه المكنه. وهنا بقى لو هنبص على جنب المكنه هنلاقي اليافطه مع الجنوط السلك مع العكسين اللايت سيستم اللي راكبين فوق، ناقلين المكنه معاك في حته تانية خالص. وهنا بقى هنبدا ناخد راي صاحب المكنه. ركز معانا النهارده كده عشان احنا مش معانا مكنه عاديه، احنا معانا وحش. بقول لك يا ابو مازن، المكنه دي ان شاء الله هتروح فين؟ هنا ان شاء الله. ان شاء الله المكنه دي هتنزل هنا. انا عايز بس اعرف حاجه، انت هتاخد المكنه من هنا على هنا على طول؟ ايوه الصبح ان شاء الله هيتسحر الصبح ويطلع هنا على طول. ان شاء الله هيتسحر وهيروح بالمكنه من هنا على هنا. بقول لكم ايه، تعالوا نتفرج بقى على الوحش ده ايه اللي حصل فيه. تعالى كده يا احمد، تعالى قدم كده وقدم على كل التفاصيل كده اللي في المكنه. شايف انت نيكل الموتور، شايف انت اللقطات اللي بتخلي مكانتك في حته ثانيه خالص دي. تعالى يا احمد قدم كده، قدم
بتاعنا زي ما انت ما شايف كده. اقفل حزامك، قدم كده على المكنه، قدم كده وهات التفاصيل بتاعها كده، قدم كده يا ابو مازن. بعد اذنك يا ابو مازن، هو انت كنت جايب المكنه كده؟ لا ما كانش كده خالص والله. طب ايه رايك في المكنه بعد ما خلصت؟ والله طبعا هنا ابو مازن بعد ما شاف المكنه كان مبسوط بيها جدا. وطبعا انت كمان لو حابب تعمل مكانتك تقدر تيجي تنورنا ونحول لك مكانتك من مكنه عاديه لوحش على الطريق. وطبعا بقى احنا منتظرين رايكم انتوا كمان في الكومنتات عشان نشوف المكنه دي تستاهل كام من 10. ودي كده النتيجة النهائية اللي بتوصل لها مكانتك لما بتيجي عندنا. مكانتك في النور بتبقى ملفتة، مكانتك في الضلمة بتبقى ملفتة. وطبعا احنا ما نقدرش ننسى الفليشرات السهم ولا العيون المضيئة اللي في الأرض اللي بتعمل لمسة، بس لمسة مختفية شوية، لمسة بتنقل مكانتك بس من غير ما تكون ظاهرة قوي. مستنيين رأيكم في الكومنتات.